بشعار تعبئة شبابية لتعزيز المكاسب الإصلاحية، انطلقت فعالية الملتقى الوطني الخامس عشر لشبيبة العدالة والتنمية بمدينة القنيطرة. ويهدف المنظمون من خلال هذا الملتقى العمل على تعبئة الشباب من أجل حماية المكتسبات والحفاظ عليها، وهو أيضا فرصة لمناقشة موضوع التقييم السياسي للمرحلة منذ 2011 إلى اليوم. غنتناقشوا وغنتذاكروا حول موضوع عام وكبير اللي هو تقييم ديال المرحله منذ 2011 الى اليوم، تقييم سياسي طبعا. كنظنوا اننا بعد 8 سنين يحق لنا ان نتوقف للحديث عن عما تحقق منذ دستور 2011 الى اليوم. انا كنعتبر ان التحديات ديال بلادنا هي التحديات ديال حزب العداله والتنميه ديال شبيبه العداله والتنميه اساسا، وغنتصدوا لها ان شاء الله تعالى، وغنشاركوا الى جانب الشباب المغربي من اجل التوعيه اولا بهذه التحديات كخطوه اولى، ثم بعد ذلك في خطوه ثانيه التصدي لها. وعرفت الجلسة الافتتاحية حضور لقيادات الحزب وضيوفا من داخل المغرب وخارجه. واعتبر الأمين العام لحزب المصباح أن الملتقى مناسبة لتجديد التعبئة الداخلية لشباب العدالة والتنمية. الهدف من هذا الشيء هو تكون واحد الحوار اللي كيكون نقيم فيه ديال السياق السياسي الوطني، دور شبيبة العدالة والتنمية، كيفاش يمكن تعبأ باش تشارك في الأوراش السياسية والوطنية المقبلة بطريقة فعالة إن شاء الله. تمتد فعالية الملتقى من 21 إلى 28 من يوليوز الجاري ببرنامج حافل بمواضيع مختلفة تهم الشأن السياسي الوطني والدولي، من تأطير قيادات الحزب ومؤطرين من داخل المغرب وخارجه. دينامية الحزب دينامية أكبر.